بعدي. تبلك المصور. سيرش. هي اسمعي، هي البارح تتكلم هي باش لا لا والله حتى سي، بصراحة هي اللي ونقصوا جرابيه توا. لا لا مازالت الجرابيع يا اخي، جرابيع كان كيصبوا لنا الدواء جرابيع. بالعكس لا والله بالرسمي. الدواء مقيمين قدام البارح. قداش البارح جربوها البارح؟ لا والله قلت لك والله البارح قسما بالله قريب طلع لي السكر، راك جيتي صورتيني في السبيطار. لطف عليك. tellement جاية والله جاية لجارتي من هنا اختي وهو خارج لي من غاد. فرحان بيك. فرحان بيا من هنا، خارج من هنا. لا لا والله شيء. لا والله ياسر. شفتي الفيديو بتاع امس ولا لا؟ شفتي الفيديو اللي بتاع امس؟ ما زلت باش نشوفها توا. هاني توا باش نشوفها بالرسمي. وشنو معطياتك انت؟ معطياتك شنو؟ معطيات على شنو؟ عارفه لقينا اللي حاطينها في فيسبوك. اني حطيتها. اي شنو معطياتي عندك؟ شنو معطيات لهني صورت. اي لكن بالعكس احنا نشكروها، هي اللي جت وصورتنا على الطبيعة. لا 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 سامحني، احنا ما تفكرنا. اي احنا ما تفكرنا حتى انا سالتها شنو المعطيات اللي عندك. ولا وحدي نشكروها. المعطيات نتاعي جيت لهني وصورت live. اي شنو الحقائق اللي عندك؟ شنو علاش؟ العباد كلموا. شكون؟ صحافة المواطنة. لا لا مش لحد يعني صحافة المواطنة خويا، احنا من دورنا نوصلوا صوت الناس كما هي. كي تجيني نداء يقول لي تعالي صورينا، نجي نصور وما يهمني في حتى حد. اتصلي حتى بالناس معنية بالامر اللي هي معنية بالامر. اي معنية بالامر، اتصلوا بهم اليوم. انا حسبت الصباح باش نمشي، كي اتصلوا بكم خير. ايوه رد، سامحني الرد بتاعكم انتم شنو كان كي جيتكم مراسله من الولاية؟ الرد بتاعنا ما عندنا شيء، قالت نشع هذاك قلنا نشع ما عندنا شيء. باهي تنجمش تقول حاجة اخرى؟ اي عرفنا بروحك. شكون هو؟ وناس تبع الناس. والله يا اختي راك تشوفي فينا احنا جماعة الوناس 4 خدامه في كابس كاملة ننتلوا من الحامه حتى للزارات. وين نطلبوا خدامه يقول لك اخدم توجيك خدامه، اخدم توجيك خدامه، وتشوفي في الدنيا كابس عمل والتالي. كل يوم نسمعوا بزنقه، زنقه اليوم بركة من اوناس، هكا سونات يقولوا اوناس، سونات يقولوا اوناس، وحنا راك تشوفي فينا ايدانا تلشت. انتم بركة تخدموا معناها؟ وهذا تشبه فيهم وزوز اخرين خدامه كابس كامل. معناها كي يجوا لكم ساعات نداء وما تجوش راهو نقص من الخدامة، مش نقص من حاجة اخرى. بالطبيعة مش نشب انا مش نمشي من الحامه ولا منين مش نمشي. من الحامه حتى للزارات ومش نمشي. كانت تشوفي فيهم خدامه هذوما معاهم زوز اخرين. اكثر من هذا ما عندناش، راك تشوفينا تعبين، حالتنا تعبت، زنقه زي هذه نحن فيها كل ما عادش نمشوا حتى بلاصة، لا عاد عندنا تصريح في بلاصة هيك، لا عاد عندنا من هذا هم الخدامة تعرفين. تعبنا بصراحة تعبنا وطالبين خدامه، ناس قاعدة راقده وناس بشهادتهم قاعدة راقده، نحبوا الناس تدخل تخدم والفلوس موجودة قاعدة تدور، نحبوا الناس يدخلونا خدامه كما طالبين منهم. ربي يعاونكم خويا. يعيشكم.